زك. مرحبا عم، دخلك صاحب البيت وينه؟ ربك ولا حاج. ايه؟ من عقلك عم تسأل؟ لا كثير هيك، كثير. انا قاعد كلني قدامها. لا كثير هيك، طالع مثل شكري، نفس الشيء. بدك الله يسامحك، حماتك بتحبك، جيت والله جابك. اقعد لفرد. لا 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 لا، اقعد اقعد، تعيش وتاخذ عمرك. اقعد قوم قوم، بدنا ناطرنا يا خي، قوم ليك واقف عم، قوم قوم يلا قوم. ما بدي. قوم وقف لنحكي، خلصني قوم. يا شو بيك عن جد، شو بيك مفشكلة مش على بعضها؟ شو بيك شغلت لي بالي يا حج. والله شغلت لي بالي والله يا حج، من امبارح بالليل ما شفت النوم. قاعد عم فكر. فينا نوقف شوي، قاعدين عم نركض. والعالم عم تركض وانت عم تركض وانا عم بركض. طيب بعدين لوين؟ يا اخي حدا اجى قال لك مين هو هالسيجار؟ شو قصته هالسيجار؟ كيف مننقيه؟ كيف منقنيه للسيجار؟ انه معك مصاري بتشتري سيجار، ما معك مصاري ما بتشتري سيجار. هيدي صارت كثير فلسفة القصة. شو صاير لك؟ بخي امشي خلص، يسرني سيسرني، بدنا نطلع نصور. هولي لبعدين اتركهم. ما بدي. خي اترك لي هون لبعدين. ما بدي، بدي غير كل هالقصة. شو بدك تعمل؟ بدي خزق الورق، بدي هلا نطلع لفوق ونرتجل. نحكي مع حالك وحالي كيف كنا من 30 سنة، كيف كنا شباب صغار، كيف بلشنا، شو صار بهالسيجار. طيب هي حكيته للزلمه، ما هي واقف فوق ناطره، المدير فوق ناطره. ثورة هيدي. إيه؟ هيدي بدي اعمل سلسلة جديدة اسمها ABC السيجار. انا المخرج ما بقدر احكي معه، انا عصبي، هو عصبي. ايه والله بنتبكى. طب ليك ماشي، انا عجبتني فكرتك على فكرة، هلا برمت براسي، عجبتني.